تذكر الحديث المعروف الحديث القدسي: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. الله عز وجل الذي لا يسأل عما يفعل يقول: أنا حرمت الظلم على نفسي، أخذت عهد على نفسي أنني لن أظلم أحدا. وهو سبحانه وتعالى لا ينزع ما يفعل، إن ظلم ليس الإنسان شيء عنده. فلا تظالموا. يقول لكم بقى يا أيها الناس ما تصدموش بعضكم بعض، فما بالك بزوجتك. فأنت لما تتعدى مع زوجتك فوق الخمس أمور اللي النبي صلى الله عليه وسلم حددهم ليك، أنت بتظلمها، لأن أنت بتعمل معاها شيء مالكش حق إنك تعمله. بتضربها ومالكش حق إنك تضربها، بتشتمها ومالكش حق إنك تشتمها. فلا تظلموا، احذر إنك تظلم زوجتك. خاصة تذكر دائما قول النبي صلى الله عليه وسلم: ما من إنسان يضرب صوتا ظلما، مش واحد كده يمسك حاجة بصوت والصياص يضرب ظلما إلا اقتص منه يوم القيامة. حط الصوت ده على كل شيء، تحطه بقى على ايد الماشي تروح بيها ربنا يختص، تحطه على بتاع الكرسي تروح بيها ربنا يختص. تذكر دائما ان كل الظلم اللي بظلمه زوجتي ربنا سيقتص مني يوم القيامه بهذا الظلم. واي خصاص بقى يوم القيامه. لو انت النهارده تضربها ضربه في الدنيا، فبالك بالضربه دي في الاخره شكلها عامل ازاي. فاحذر قصاص الله عز وجل منك في الاخره، هذه مصيبه. خاصه ان الله عز وجل هو الذي وعدك بالقصاص. إذا احذر هذه الأمور، وعود نفسك دائما أن تحافظ على زوجتك ومشاعرها وتكرمها أمام أبنائك وأمام أهلها، وتكرم إلى أهلها إكراما لها كما كان يفعل النبي صلى الله عليه وسلم حينما جاءه حين مر بعض الأصحاب بعض النساء فسألته عائشة: من هؤلاء يا رسول الله؟ قال: إنهن صويحبات خديجة. دول كانوا أصحاب خديجة زوجتي، أنا بكرمهم إكراما لزوجتي خديجة. فتتعود أنت تكرم كل أهل زوجتك، تكرم أصحابها إكراما لها ورفعة لها وتقديرا للعهد الذي بينك وبينها الذي فرضه الله عز وجل. والأمر الأخير الذي يجب ألا تنساه دائما